محظورات الإحرام. محظورات الإحرام هي الممنوعات التي يجب على المحرم اجتنابها بسبب إحرامه ودخوله في العمرة أو الحج. وهذه المحظورات أنواع، فبعضها يعم الرجال والنساء، وبعضها مما يختص بالرجال، وبعضها مما يختص بالنساء. أولاً، محظورات الإحرام التي تعم الرجال والنساء، وهي 7. 1. حلق الشعر في جميع البدن، ودليل ذلك قوله تعالى: ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، والآية تشمل شعر الرأس، وكذلك جميع شعور البدن. 2. تقليم الأظافر، وهو من محظورات الإحرام، لأن المحرم يترفه بإزالته فأشبه الشعر، والمحرم ينبغي أن يتجنب الترفه والتنعم، وأن يكون خاشعاً لربه. 3. الطيب، وهو من محظورات الإحرام في البدن والثوب، ودليل ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن تطييب المحرم في بدنه أو ثوبه، وأمر المحرم الذي وضع طيباً أن يغسله عنه ليذهب أثره. 4. الصيد، فلا يجوز للمحرم الاصطياد، ويشمل ذلك كل حيوان بري حلال متوحش طبعاً، كالظباء والأرانب والحمام، لقوله تعالى: وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. 5. عقد النكاح، فلا يجوز للمحرم أن يعقد على امرأة ولا أن يعقد لها النكاح بولاية ولا بوكالة، ولا يجوز للمحرم أن يخطب امرأة حتى يحل من إحرامه، ولا تزوج المرأة وهي محرمة، وعقد النكاح حال الإحرام فاسد غير صحيح، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا ينكح المحرم ولا ينكح ولا يخطب. 6. الجماع. الجماع أشد محظورات الإحرام تأثيراً على الحج، لقوله تعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. والرفث هو الجماع. والآية أيضاً تفيد تحريم مقدمات الجماع على المحرم من الكلام المثير للشهوة واللمس والعناق ونحو ذلك. 7. مباشرة النساء، فلا يجوز للمحرم أن يمس ببشرته النساء غير المحارم، لقوله تعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. وسبق أن الرفث الممنوع على المحرم يشمل ملامسة النساء غير المحارم عمداً بشهوة. ثانياً، محظورات الإحرام التي تختص بالرجال 2: 1. لبس المخيط، وهو أن يلبس المحرم ما يلبس عادة على الهيئة المعتادة، سواء أكان شاملاً للجسم كله كالقميص أي الثوب، والبرنس وهو الثوب الذي له رأس، أو كان ذلك الملبوس
مغطياً لجزء من الجسم كالسراويل والفنايل والأحذية والجوارب والقفازات. فقد سئل النبي صلى الله عليه وسلم: ما يلبس المحرم من الثياب؟ قال: لا يلبس القميص ولا العمامة ولا البرانس ولا السراويل ولا الخفاف، أي الأحذية، ولا ثوبا مسه زعفران ولا ورس. 2. تغطية الرأس. فلا يجوز للرجل أن يغطي رأسه بما يلاصقه كالعمامة والطاقية والغترة ونحوها. فأما غير الملاصق كالشمسية وسقف السيارة والخيمة ونحوها فلا بأس به. 3. محظورات الإحرام التي تختص بالنساء 2: 1. النقاب. فيحرم على المرأة المحرمة أن تلبس النقاب المفصل على الوجه، وهو ثوب تغطي به المرأة وجهها وتفتح فيه لعينيها ما تنظر به، لأن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عنه. ومثله البرقع. فالمرأة إذا أحرمت لا تلبس النقاب ولا البرقع، والمشروع أن تكشف وجهها إلا إذا مر بها الرجال غير المحارم، فالواجب عليها أن تستر وجهها بخمارها، ولا يضرها إذا مس وجهها هذا الغطاء. 2. لبس القفازين. فلا يجوز للمرأة المحرمة أن تلبس القفازين.